السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من الدورة ديالنا اللي هي دورة رياكت جي اس. في هذا الجزء الخاص بجرافكيول. في الجزء السابق كنا شفنا كيفاش شنو درنا، حيت انا راني في هذا الجزء اللي من قبل راني زدت كنت خدام حتى لواحد الوقيته ولقيت راسي ما كنصورش كاع، نسيت بانني راني ما كنصورش. فراني كنت بديت بديت كنهضر حتى لقيت راسي كنهضر غير مع الهوا. كنا زدنا قلنا الاخر ديالنا الموديل ديالنا في هذا الجزء هذا غادي نشوف كيفاش نزيدو الميتيشن. وهذيك الا ما كانتش كتسد داك البوطون هذاك غادي تجي غير لهنا. انا راني نسيت ما درتش داتا ديس ميس موديل، فهذا هو علاش ما كيتسدش، حيت نسيت ما زدتش داك البروبرتي هذيك. خصني مره نبقى نطل هنايا باش كنتاكد بانني راني كنهضر معكم. فدابا هو كيتسد. فالمهم قلنا غادي نزيدو الميتيشن، يعني غنزيدو لي دوني ديالنا في لا طابل ديالنا. فراه سبق وزدنا واحد الميتيشن اللي هي اد كونتاكت اللي هي هادي. فقلنا كتاخد النيم كبارامتر والفون، ومن بعد كتعطيهم هنايا النيم كتعطيه النيم والفون كتعطيه الفون، وكتريتورني لنا النيم والفون. فاحنا في الريتورن فما عندنا من بلا ما يريتورني لنا غير الافكتد روز. الا جينا هنا درنا افكتد روز وهاد ريتورني نحيدوها. فغادي نجي نكوبي هاد الميتيشن هادي، غنكوبيوها غادي نزيدوها دابا عندنا في الكلاينت. فغادي نجيو لهنايا غادي تزيد واحد الدوسي. الدوسي هذا سميتو ميتيشنز وفيه فيشي اللي هو ميتيشن. فانا كيف قلت لك راني زدتهم، حيت قبيله راني كنت راني بديت في الفيديو، ولكن واحد الوقيته لقيت راسي ما كنصورش. لقيت راسي كنهضر غير بوحدي. المهم اول حاجه غادي نديرو الامبورت للجي كيو ال فروم ابولو بوست كما شفنا في الكويري من قبل، غير هنايا الميوتيشن. وغادي نزيد السميه ديال الميوتيشن اللي هي اد كونتاكت. وهنايا جي كيو ال، وغادي نفتحو باكتيكس كما شفنا من قبل باكتيكس. وهنايا داخلها غادي نزيد الميوتيشن ديالي، وغندير له هنايا الاكسبورت كونست، والسميه ديالها اللي هي الاد كونتاكت. فعقل هنايا راه ميوتيشن. فالفرق بينها وبين الكويري، هنا الكويري كتبدا بكويري جيت كونتاكت. فاش كتكون عندي كويري كنبدا بكويري. هنايا عندي ميوتيشن يعني غنأجوتي ولا غنموديفي ولا غنسوبريمي، فكندير ميوتيشن. فعقل على هاد القضيه هادي. لا تمشي دير لها كويري هنايا في ميوتيشن دير كويري وما تخدملكش. من بعد هاد الميوتيشن اللي زدنا غادي نخدمو بها هنايا في الموديل ديالنا. فكنقول امبورت السميه ديال الميوتيشن فروم الدوسي اللي زدناه فيه اللي هو ميوتيشنز سلاش ميوتيشنز. وغادي نخدمو عاوتاني بواحد الحاجه اللي سميتها يوز ميوتيشن. في يوز ميوتيشن بحال يوز كويري، خدمنا قبيله بيوز كويري، دابا غادي نخدمو بيوز ميوتيشن من ابولو رياكت هوكس. دابا سيدي مني ريكوبيريناهم غادي نيكزيكوتيو الفونكسيون الميوتيشن ديالنا. باش نيكزيكوتيو هاد الميوتيشن هادي غادي نخدمو قلنا باليوز ميوتيشن. فغنجي لهنا غادي نديرو كونست داتا كتساوي لنا يوز ميوتيشن. فغير باش نعرفو شنو كتريتورني لنا، فيوز ميوتيشن ماشي بحال يوز كويري كتريتورني لك داك الاوبجيكت اللي فيه اللودين وهادي. فاليوز ميوتيشن كتريتورني حاجه اخرى. فإلا جينا نشوف هادشي هنايا غادي نديرو كونسول وان لوغ داتا، غير نعرفو الداتا شنو فيها. فالداتا إلا جينا لهنايا الكونسول ديالنا دابا اون فوا غادي تشارج على باج. فعندنا الداتا شتوما هي الداتا. فإلا شفتي الداتا في الزيرو، هنا في الزيرو عبارة على فانكشن. فهاد الفانكشن هادي هي الفانكشن اللي هي الميوتيشن اللي زدنا حنايا، هي هاد الميوتيشن هادي هاد كونتاكت. فهي اللي رجعت لنا هنايا هي الزيرو. فهي كتريتورني لنا الراي
وفي الاليمنت الاول يعني في الاندكس الاول اللي هو 0 كتكون عندي الفونكسيون اللي زدت انا. الفونكسيون اللي زدت هي هادي. فهنايا حنايا باش نريكوبيريو داك الفونكسيون اللي زدنا ونكزيكوتيوها غادي نجي لهنا. قلنا كتريتورني لنا اراي، وهذيك الاراي غادي تكون فيها الفونكسيون اللي هي اد كونتاكت اللي هي اللي زدنا هنايا. هي هادي. فهي ماشي بحال الكويري كتريتورني لك لي دوني، هي كتريتورني لك فونكسيون اللي غادي تيكزيكوتا. فحنا هنايا هاد اد كونتاكت هادي فين غنكزيكوتيوها؟ غنكزيكوتيوها هنايا. وكيف قلنا اد كونتاكت هي فونكسيون، ولكن ملي كتاخد لي فاريابل، هاد الفاريابل نيم و فون، باش نعطيها انا الفاريابل نيم و فون فكاين واحد الاوبجيكت اللي سميتو فاريابلز. فكنفتح هكذا وعندي داخلها واحد الاوبجيكت اللي سميتو فاريابلز، هو هذا، وكياخد لي فاريابل اللي غادي نعطيوه. فغنعطيوه نيم و فون اللي هما هادو هما اللي ريكوبيرينا هنايا. فممكن دير نيم كيساوي نيم ونفس الشيء بالنسبه لفون، ولكن في المودرن جافا سكريبت يعني بلا ما تحتاج دير نيم. الا كان الكلاي ولا فالور، الكلاي نيم و فالور نيم وكلاي فون يعني نفس لا فالور وفون كيساوي فون، فما تحتاجش ديرها، دير غير السميه وهي مباشره كتمشي. من بعد مني غادي يتزاد عندنا الكونتاكت، خصنا نخويو الاوبجيكت كونتاكت ديالنا. فغادي نخدمو بالسات كونتاكت. الا جينا لهنايا بعد ما يتاجوتا غادي نديرو سات كونتاكت، وغادي نعطيو هاد الاوبجي ديالنا اللي هو فيد، وغادي نديرو حتى سات ايرور باش الا كان عندنا شي ايرور ديال فاليداسيون فغادي نردوها نال، يعني غنفيديو داك الايرور. فإلا جينا دابا غادي نديرو اكتواليزي ونشوفو شنو غادي يعطينا. فغنجيو لهنا غنزيدو شي واحد مثلا عماد، نديرو مثلا شي نمرة كيما كانت، وغنديرو فاليدي. فهانت كتشوف لو شون 3. إلا مشينا شفنا لا روكيت اللي كانت عندنا اللي هي get كونتاكت اكزيكوتيناها. هاد لي فاريابل بقاو هنايا مقبلات نحيدهم. فإلا درنا فاليدي فهو عندي عماد، هو شتي فين تزاد هو التالي. إلا جينا درنا اكتواليزي هنايا فغيعطينا عماد، هو هذا. فهذا ما كان في لاجو كما قلنا كنزيدو الميتيشن اللي هي هادي، كنعطيو الميتيشن اللي غتيكزيكوتا. الميتيشن كتريتورني لي هاد الفونكسيون هادي. هنا كنجيو كنخدمو بيوز ميتيشن اللي هي هوكس اللي كتيكزيكوتا هاد اليوز ميتيشن هنايا كنعطيها شنو غتيكزيكوتي، كتريتورني لي الفونكسيون. هنايا انا كنيكزيكوتي الفونكسيون كنعطيها لي فاريابلز اللي غادي تاخد. فهذا ما كان. من بعد كنخويو الاخر. بغيتي تخدم بالرياكت روتر كيف شفنا من قبل، تقدر تزيد الروت وتزيد هاد بلاصه ما دير موديل ديرها فورم بوحدها، ويعني فاش تيكزيكوتي تصيفط للوتيليزاتور تردو لاباج داكاي. دابا الا شفتي هادشي عندي هنا قديم. دابا الا شفتي بانه فاش كان اجوتيو هنايا فما كيتافيشاش عندنا مباشره. فهذا هو الدور ديال السبسكريبشن. فإلا جينا لهنايا وقلنا غنأجوتيو السبسكريبشن، إلا جينا لهنا درنا واحد السبسكريبشن وأجوتيناها، قلنا هاد السبسكريبشن غادي تريتورني لنا ولا غادي تريكوبيري لنا لي كونتاكت، غتصيفط لنا النيم والفون ونزيدو حتى الاي دي كاع. جينا حيدنا هاد الكويري هادي من هنايا وخلينا غير السبسكريبشن. فإلا كليكينا هنايا انت شوف دابا عندي هنايا 4، فاجي اجوتيو شي واحد هنايا، اجوتيو شي حليم ولا شي حاجه. فإلا جينا درنا فاليدي فاجي شوف هنايا فهو حليم تزاد، شتيه كيتزاد مباشره. فهذا هو السبسكريبشن. هذا هو الفرق ما بين السبسكريبشن وما بين الاخر، ما بين الفرق ما بين السبسكريبشن وما بين الكويري. فالفرق بيناتهم هو هذا، هو ان السبسكريبشن
هي الريال تايم، يعني اون فوا كتزاد شي حاجه كتافيشيها، بينما الكويري فخصك كل مره تبقى تيكزيكوتيها، فهمتي؟ فهاد الشيء علاش حنايا غادي نخدمو دابا بالسبسكريبشن. وهاد الشيء علاش انا كنت هضرت في الاول قلت لك بانه غادي نحيدو داك الكاش، وهادي غادي نهضروا عليهم قلت لك من بعد. فدابا عاد غادي نزيدو داك الكاش اللي كان قالنا قلنا باش خدمنا بالابولو كلاينت، وقال لك خصك الكاش وخصك هادي، الا عقلت على الايرور اللي كنا درنا في الاول. فدابا عاد غادي نزيدوهم، دابا عاد غادي نخدمو بداك الابولو كلاينت باش نخدمو بالسبسكريبشن، باش تولي لنا لي دوني ديالنا اون فوا ناجوتي كما قلنا هنا، اون فوا ناجوتي فيت افيشا عندي يعني بلا ما نحتاج انني ناكتواليزي لاباج. فباش نديرو هادي غادي نانستاليو بعدا دي باكيج اللي غادي نحتاجهم. والباكيج هو npm، نديرو بعدا انستال npm انستال الباكيج الاول اللي هو ابولو كلاينت، والباكيج رقم 2 هو ابولو لينك تيري WS، والباكيج الثالث اللي هو سبسكريبشن هكذا سبسكريبشن تيري ترانسبورت تيري WS. واخر واحد هو ابولو، هذا اللي كان عطانا عليه الايرور كاش ان ميموري. هذا الدور ديالو غير كيدير الكاش في الميموري، يعني الا درتي مثلا اكتواليزيتي وكانوا لي دوني اللي عندك هنا هما نفس لي دوني، فكيبقى محتفظ بهم في الميموار بلا ما يعاود يدير عاوتاني لابيل اي مره اخرى. فهذا هو الدور ديالو، كيبقى محتفظ بداك لي دوني اللي هما اللي لا مثلا درنا اكتواليزي ولقى بينا لي دوني مازالين هما فكي افيشي لنا غير داكشي اللي كاين، بلا ما يعاود يعيط عاوتاني لابي اي، حيت الا عاود عيط فكل مره يبقى كيعيط لابي اي لابليكاسيون ديالنا كتقال. المهم غادي تانستاليهم، درنا ابولو كلاينت وابولو لينك WS وسبسكريبشن ترانسبورت WS ابولو كاش ان ميموري. فهادو ثلاثه غادي تانستاليهم، وغادي نشوفو في الجزء القادم فين غادي نشوفو كيفاش نزيدو اول سبسكريبشن ديالنا، وغادي نشوفو كيفاش نخدمو بها. وبعدا قبل ما نخدمو بها نشوفو بعدا غير كيفاش نردو الكلاينت ديالنا انه خدام كيسميتو، انه يخدم يعني يبقى يولي ريال تايم كما قلنا. يعني خص لابليكاسيون ديالي نردها بحال هكذا، بحال اللي دايره البلاي ديما واجده، اي حاجه تزادت فتافيشيها. فغادي نشوفو هادشي ابتداء من الجزء الجاي.